ابتداء من هذه الحصه راح نبداو دروس تاع الهندسه في الفضاء، وهذه الحصه الاولى تاع الهندسه في الفضاء. اذا الفضاء منسوب الى معلم متعامل ومتجانس OEGK. السؤال الاول: كيف نحسب احداثيه اي منتصف قطعه مستقيمه ابيض؟ اذا كان فرضنا باللي عندنا نقطتين متميزتين A و B، الاحداثيه تاع A هما اكس A و Y A و Z A، والاحداثيه تاع B هي اكس B Y B Z B. اذا A الاحداثيه تاعها اكس A اكس B اكس A عفوا Y A و Z A، و B الإحداثية تاعها إكس بي إيكغيك بي و زد بي. إكس إي يساوي إكس إي يساوي إكس أ زائد إكس بي على 2، إكس أ زائد إكس بي على 2، و إيكغيك إي يساوي إيكغيك أ زائد إيكغيك بي على 2، وزد اي يساوي زد ا زائد زد بي على 2. يعني تشبه بكثير الاحداثيه تاع منتصف قطعه مستقيمه في المستوي. شنو نزيدو نضيفو الاحداثيه الثالثه اللي هي زد اي يساوي زد ا زائد زد بي على 2. السؤال الثاني: كيف نحسب مركبات شعاع ا بي؟ كيف نحسب مركبات شعاع ا بي؟ المركبات هي الجواب إكس بي ناقص إكس أ، إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ، وزد بي ناقص زد أ. يعني نفس الشيء، تشبه الإحداثيات نتاع أو المركبات تاع الشعاع في المستوي. واش نزيدو المركبة الثالثة لأننا في الفضاء. ثالثا: كيف نحسب إحداثية جي مرجع الجملة أ ألفا بي بيتا سي جاما؟ كيف نحسب إحداثيات مرجع جملة أو جملة أ ألفا بي بيتا سي جاما؟ بالطبع ألفا زائد بيتا زائد جاما لا يساوي صفر، ألفا زائد بيتا زائد جاما لا يساوي صفر باش يكون عندنا مرجع. إحداثية جي تشبه أيضا كثيرا الإحداثية تاع المرجع في المستوي. إكس جي يساوي ألفا إكس أ زائد بيتا إكس بي زائد جاما إكس سي على ألفا زائد بيتا زائد جاما على ألفا زائد بيتا زائد جاما. و إيكغيك جي يساوي ألفا إيكغيك أ زائد بيتا إيكغيك بي زائد جاما إيكغيك سي على ألفا زائد بيتا زائد جاما. و زد جي يساوي ألفا زد أ زائد بيتا زد بي زائد جاما زد سي على ألفا زائد بيتا زائد جاما. كيف نحسب المسافة أ بي؟ كيف نحسب المسافة أ بي؟ المسافة أ بي هي الجذر التربيعي ل إكس بي ناقص إكس أ لكل مربع زائد إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ لكل مربع زائد زد بي ناقص زد أ لكل مربع زائد زد بي ناقص زد أ لكل مربع. الآن كيف نبين أن شعاعان U مركباته إكس إكغيك زد و في مركباته إكس فتحة إكغيك فتحة زد فتحة مرتبطين خطيا أو مرتبطان خطيا. يكون شعاعان مرتبطان خطيا إذا كان إكس على إكس فتحة يساوي إكغيك على إكغيك فتحة يساوي زد على زد فتحة يساوي ك، أي يوجد ك ينتمي إلى R حيث U يساوي ك، حيث U يساوي ك في V. بالطبع إكس فتحة إكغيك فتحة زد فتحة لهنا ما يساويش صفر. وراح نشوفوا الحالات الخاصة وين يكون عندنا أصفار، ولهذا راح نشوفوا الأمثلة هذه باش نعرفوا كيفاش نبينوا باللي الأشعة مرتبطين خطيا. المثال الأول عندنا U المركبة تاعو ناقص 1 3 على 2 2، و V المركبة تاعو 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 1 3 على 2 2،
وفي 2 ناقص 3 4. كيف راح نشوفوا الا كانوا مرتبطين خطيين ام لا. راح اذا نديروا ناقص 1 على 2 نحسبوها هي ناقص 1 على 2. ومن بعد عندنا 3 على 2 على ناقص 3. 3 على 2 على ناقص 3 اللي هو بالطبع يساوي 3 على 2 في ناقص 1 على 3. نختزلوا 3 مع 3 نوجدوا ناقص 1 على 2. والأخير هو 2 على ناقص 4 ويساوي بعد الاختزال يساوي ناقص 1 على 2. إذا في المثال الأول U و V ما بهما مرتبطان خطيا. لماذا هما مرتبطان خطيا؟ لأن النسب كلها متساوية. ويمكن أيضا أن نقول أن عندنا U يساوي ناقص 1 على 2 في معناها ك يساوي ناقص 1 على 2. ك يساوي ناقص 1 على 2. هذا في المثال الأول. في المثال الثاني عندنا المركبة تاعو ناقص 1 3 على 2 2 وفي المركبة تاعو 4 ناقص 6 و5. بالطبع عندنا ناقص 1 على 4 هذه النسبة الأولى. النسبة الأخيرة هي 2 على 5. 2 على 5. بالطبع هذو زوج نسب ماهمش متساويين. هذو زوج نسب ماهوش متساويين. إذا مباشرة U و V غير مرتبطين خطيا. غير مرتبطين خطيا. يكفي باش نوجدوا زوج نسب ماهمش متساويين. لعب زوج نسب ماهمش متساويين الشعاعان غير مرتبطين خطيا. الحالة الثالثة عندنا U المركبة تاعو ناقص 1 3 على 2 2 وفي المركبة تاعو 2 ناقص 3 وصفر. هنا عندنا صفر. إذا نقدروا نديروا نسب في الجهة الأخرى يعني هذه على هذه هذه على هذه. وإن كان إذا كان واحد من الأشعة أو مركبة من مركبات شعاع فيها صفر ومركبات الشعاع الآخر كلها تختلف عن الصفر معناها أنهما غير مرتبطين خطيا. إذا نقدروا نديروا النسب في الجهة الأخرى. إذا عندنا 2 على ناقص 1. 2 على ناقص 1 لا يساوي 0 على 2. لا يساوي 0 على 2 مباشرة. إذا U و V ما بهما غير مرتبطين خطيا. غير مرتبطين خطيا. هذا إذا فيما يخص المثال الثالث. المثال الرابع. المثال الرابع لاحظ هنا بأن عندهم في زوج عندهم مركبة تساوي صفر وفي نفس المرتبة يعني المركبة الثانية. المركبة الثانية في زوج يساوي صفر. ولو قال بالطبع يكونوا المركبة الأولى هما اللي في زوج يساوي صفر ولا المركبة الثالثة هما اللي في زوج يساوي صفر. إذا كان عندهم مركبتين في نفس المرتبة يساويوا صفر يكفي نشوفوا الآخرين فقط. نشوفوا إذا كان راهم مرتبطين خطيا أم لا. إذا عندنا ناقص 1 على 2 هذه النسبة الأولى والنسبة الثانية 2 على ناقص 4 هي ناقص 1 على 2. إذا الشعاعان مرتبطان خطيا وعندنا U يساوي ناقص 1 على 2 V ناقص 1 على 2 في. وفعلا عندما نضربوا 2 في ناقص 1 على 2 نلقاو ناقص 1 وعندما نضربوا ناقص 4 في ناقص 1 على 2 نلقاو 2 وعندما نضربوا 0 في ناقص 1 على 2 نلقاو 0. إذا فعلا هما مرتبطان خطيا. إذا ومنه U و V مرتبطان خطيا. إذا نعاودوا هذه الزوج ملاحظات. لو كان يكون عندنا صفر في أحد المركبات تاع الشعاع تساوي صفر والأخرى المركبات تاعو كلها لا تساوي صفر الشعاعان غير مرتبطين خطيا. إذا كان الآن عندنا مركبتين مركبة من شعاع U ومركبة من شعاع V تساوي صفر وفي نفس المرتبة. مثلا هنا المركبة الثانية
في هذه الحالة أو في نفس الرتبة، في هذه الحالة نشوفوا الزوج الآخرين، إلا كان عندهم متناسبين راهم مرتبطين خطين، إلا كان عندهم ماهمش متناسبين بالطبع ماهمش مرتبطين خطين. ولكن ممكن يكونوا عندهم الآن في الحالة الخامسة ممكن يكون كل واحد عنده مركبات تساوي صفر، ولكن موش في نفس الرتبة. نقولوا بلي الشعاعان غير مرتبطين خطين، ونقدروا نجربوا الزوج منهم اللي يكونوا يعني ممكنين ونبينوا بلي غير مرتبطين خطين. هنا نلاحظوا بلي عندنا ناقص 1/2 لا يساوي الصفر على ناقص 3، هو يكفي يكون الزوج نسب غير متساويين. إذا هنا U و V غير مرتبطين خطين. نعديو للمثال السادس. إذا كان عندهم الشعاعان في زوج عندهم زوج مركبات يساويوا صفر وفي نفس المرتبة، مثلا هنا في الرتبة الثانية وفي الرتبة الثالثة، يعني المركبة الثانية فيهم في زوج تساوي صفر، ولا هنا المركبة الثالثة فيهم في زوج يساوي صفر. هكا مباشرة راهم مرتبطين خطين. إذا كان عندهم في نفس الرتبة زوج مركبات يساويوا صفر راهم مرتبطين خطين مباشرة. إذا سادسا عندنا U و V مرتبطان خطيا. لماذا مرتبطان خطيا؟ لأن مباشرة U يساوي ناقص 1/5 V، وبالفعل عندما نضربوا 5 في ناقص 1/5 نلقاو ناقص 1، عندما نضربوا 0 في ناقص 1/5 نلقاو 0، عندما نضربوا 0 في ناقص 1/5 نلقاو 0. الآن الحالة الأخيرة السابعة، لو كان يكونوا ديما عندهم زوج مركبات يساويوا صفر بصح ماهمش في نفس الرتبة، على الأقل وحدة ماهيش في نفس الرتبة، في هذه الحالة راهم غير مرتبطين خطين. إذا في الحالة السابعة عندنا U و V غير مرتبطين خطين. فوالا هذا إذا فيما يخص الارتباط الخطي. وهذا في المثال اللي شفنا. بالطبع السؤال السادس: كيف نبين أن 3 نقط ABC ليست في استقامية؟ نبين أن الشعاعان AB و AC غير مرتبطين خطيا. كيف نبين أن 3 نقط ABC ليست في استقامية؟ نبين أن الشعاعان AB و AC غير مرتبطين خطيا. وبالطبع باش نبينوا بلي راهم في استقامية نبينوا بلي الشعاعان AB و AC مرتبطين خطيا. بالطبع نختار إما AB و AC أو BC و AB أو BC و AC. أو BC و AC. الآن راح نشوفوا كيف نبين أن 3 نقط ABC تعين المستوي. نبين أن النقط ABC ليست في استقامة. والآن راح نشوفوا مثال. إذا عندنا ABCDEFGH مكعب، ABCDEFGH مكعب، ABCDEFGH مكعب، ورايحين نفرضوا بلي الفضاء منسوب إلى المعين المتعامد والمتجانس D
دي A دي A دي C دي H دي A دي C. المكعب راح نزيدو حرفه واحد، يعني يساوي واحد. إذا عندنا المعلم هذا دي A أو دي سي ودي اش. هذا هو المعلم تاعنا. المطلب الأول هو عين إحداثيات كل من النقط بالطبع A B C D E F G و H. A B C D E F G H. بالطبع كل نقطة عندها 3 إحداثيات. نقطة B 3 إحداثيات، نقطة C، نقطة D، E F G و H. نقدروا نديروا هذه بسرعة. واش نديروا؟ بالطبع نشوفوا مع الشعاع فقط. نقولوا بالنسبة للشعاع دي A كاين 4 نقط في الجهة تاع دي، 4 نقط في الجهة تاع دي اللي هما دي سي جي و اش، وكاين 4 نقاط في الجهة نتاع A اللي هما A E F B. كاين 4 نقاط في المؤخرة اللي هما دي سي جي اش، وكاين يعني مع النقطة دي، وكاين 4 نقاط مع النقطة A اللي يجيو في المقدمة وهو A B F E اللي يجيو بالطبع في المركبة الأولى. في المركبة الأولى راح ينهزوا بالطبع الشعاع دي A. الشعاع دي A دونك كاين اللي يجيو في الجهة تاع دي، كاين اللي يجيو في الجهة تاع A، كاين اللي يجيو في الجهة تاع دي وكاين اللي يجيو في الجهة تاع A. اللي في الجهة تاع دي المركبة تاعهم هي 0، واللي يجيو في الجهة تاع A المركبة تاعهم هي 1. اللي في الجهة تاع دي هما دي سي جي اش، دي سي جي اش، دي سي جي اش. هادو بالطبع المركبة الأولى تاعهم تساوي 0، والباقية يعني اللي في الجهة تاع A المركبة الأولى تاعهم هي 1. الآن فيما يخص المركبة الثانية راح نستعملوا الشعاع دي سي، يعني الشعاع الثاني. راح نستعملوا الشعاع الثاني نفس العملية. هاو الشعاع كاين 4 نقاط في الجهة تاع دي و4 نقاط في الجهة تاع سي. 4 نقاط في الجهة تاع دي، 4 نقاط في الجهة تاع سي. النقاط اللي في الجهة تاع دي هي بي A E H، هادو المركبة تاعهم 0، واللي في الجهة تاع سي المركبة تاعهم 1. إذا دي A E H دي A E H هادو المركبة تاعهم 0، E H هادو المركبة تاعهم 0، والباقية بالطبع المركبة تاعهم 1 لأنهم في الجهة تاع سي. الآن دي اش اللي هي راح تمد لنا المركبة الثالثة، دي اش راح تمد لنا المركبة الثالثة بالطبع لهنا اللي في الجهة تاع دي يعني في الأسفل، واللي في الجهة تاع اش في الأعلى. اللي في الجهة تاع دي A B C، دي A B C هادو المركبة تاعهم 0، واللي في الجهة تاع اش يعني في الأعلى اللي هما E F G H المركبة تاعهم 1. دونك E F G H 1 و A B C D المركبة تاعهم 0 بالطبع. ونوجدوا إذا إحداثيات كل من النقط A B C D E F G H، A B C D E F G H. الآن المطلب الثاني راح نشوفوا ما هما مركبات شعاع آجي، ما هما مركبات عن مركبتي الشعاع
أجي. إذا الشعاع أجي، الشعاع أجي. نروح نشوفوا بالطبع الإحداثية تاع جي والإحداثية تاع أ. بالطبع راح تاع النهاية ناقص تاع البداية. إذا عندنا صفر ناقص واحد، وعندنا واحد ناقص صفر وواحد ناقص صفر. إذا نلقاو ناقص واحد واحد واحد، ناقص واحد واحد واحد. إذا هذو المركبات تاع الشعاع أجي. إذا عين أيضا، عين مركبتي الشعاعان والشعاعين بي او وبي دي وبي دي. بي او بي دي. إذا بي او بي او. إذا عندنا واحد ناقص واحد صفر، ثم عندنا ناقص واحد، ثم عندنا واحد. إذا الصفر لأن عندنا نفس المركبة الأولى، ومن بعد عندنا ناقص واحد، ومن بعد عندنا واحد. هذا بالنسبة لبي دي. الآن بالنسبة لبي دي عندنا بالطبع ناقص واحد ناقص واحد وصفر، ناقص واحد ناقص واحد وصفر. الآن أحسب بي او الجداء السلمي بي او في اجي، وجداء السلمي بي دي في اجي. كيف نحسبوا الجداء السلمي؟ كيف نحسبوا الجداء السلمي؟ بالطبع عندنا المركبة الأولى في المركبة الأولى زائد المركبة الثانية في المركبة الثانية زائد المركبة الثالثة في المركبة الثالثة. بمعنى إذا كان يو المركبة تاعو إكس إيكغيك زاد، وفي المركبة تاعو إكس فتحة إيكغيك فتحة زاد فتحة، الجداء السلمي يو في في يساوي إكس إكس فتحة زائد إيكغيك إيكغيك فتحة زائد زد زد فتحة. الجداء السلمي يو في في هو إكس إكس فتحة زائد إيكغيك إيكغيك فتحة زائد زد زد فتحة. إذا عندنا نحسبوا بي او في اجي، بي او في اجي يساوي. إذا بي او في اجي واش اللي عندنا؟ عندنا صفر في ناقص واحد، صفر في ناقص واحد زائد ناقص واحد في واحد زائد واحد في واحد. بالطبع نوجدوا صفر، نوجدوا صفر. ماذا نستنتج؟ مادام الجداء السلمي يساوي صفر نستنتجوا بلي الشعاعان متعامدان، ومادام الشعاعان متعامدان معناها ان المستقيم بي او يعامل المستقيم اجي. اذا ومنه الشعاعان متعامدان، يعني الشعاع بي او يعامل الشعاع اجي، اي المستقيم بي او يعامل المستقيم اجي، المستقيم اجي. الآن بي دي في اجي، بي دي في اجي، بي دي في اجي يساوي. إذا بي دي ناقص واحد في ناقص واحد، عندنا ناقص واحد في ناقص واحد، وعندنا ناقص واحد في واحد، وعندنا صفر في واحد. إذا ناقص واحد في ناقص واحد زائد ناقص واحد في واحد زائد صفر في واحد، ونوجدوا بالطبع صفر أيضا، صفر. ومنه راح نزيدوا نستنتجوا ومنه بلي بي دي يعامل اجي، يعامل اجي، أي المستقيم بي دي يعامل المستقيم اجي، يعامل المستقيم اجي. إذا ماذا نستنتج من هذا النتيجة؟ واش اللي نقدروا نستنتجوا؟ واش نقدروا نستنتجوا؟ واش تقدروا نستنتجوا؟ نقدروا نستنتجوا اولا نهضروا على المستقيمان بي او وبي دي، مستقيمان بي او وبي دي. هذين المستقيمين
بالطبع هما متقاطعين معناه والشعاعان نقولوا حتى الشعاعان هذو بي او بي دي انهما غير مرتبطين خطيا. بي او وبي دي غير مرتبطين خطيا. معروف علاش بي او وبي دي غير مرتبطين خطيا. لماذا غير مرتبطين خطيا؟ لأن كل واحد منهم عنده مركبة تساوي صفر وماهيش في نفس الرتبة، ولا نقولوا الصفر على ناقص واحد ما يساويش ناقص واحد على ناقص واحد، يعني الصفر على ناقص واحد ما يساويش واحد. إذا فهما غير مرتبطين خطيا، وبالتالي النقط بي او دي ومنه النقط بي او دي بي او ودي ليست في استقامية، ومادام ليست في استقامية إذا تعين مستوي، إذا فهي تعين مستوي حسب ما شفنا بلاد. تعين مستوي راح نسميوه المستوي بي او دي، المستوي بي او دي. هذا المستوي بي او دي بالطبع المستقيمان بي او وبي دي هما مستقيمان متقاطعان منه. إذا بي او وبي دي هما مستقيمان متقاطعان من المستوي بي او دي، من المستوي بي او دي. ومادام المستقيم اجي يعاند مستقيمين متقاطعين من نفس المستوي، اذا فهو يعاند المستوي. اذا كيف نبرهنوا باللي مستقيم يعاند مستوي؟ يكفي باش نبينوا باللي هذا المستقيم يعاند مستقيمين متقاطعين من هذا المستوي. اذا وبما ان اجي يعامل بي او وبي دي اللي هما مستقيمين متقاطعين في النقطة بي، إذا اجي يعامل المستوي بي او دي، يعامل المستوي بي او دي، يعامل المستوي بي او دي. هذا هذا فيما يخص هذا التمرين. إذا كنا أول شيء بحثنا على الإحداثية تاع النقط أ بي سي دي اف جي اش، عينا مركبات شعاع اجي، عينا مركبتين شعاعين بي او وبي دي، حسبنا الجدارين السلميين بي او في اجي وبي دي في اجي، استنتجنا باللي المستقيمان بي او اجي متعامدان وبي دي واجي متعامدان. عرفنا باللي شعاعان بي او بي دي غير مرتبطين خطيا. النقط بي او وبي ليست في استقامية وتعين مستويين بي او دي. وبما ان اجي يعامل المستقيمين متقاطعين من المستوي بي او دي، اذا فهو يعامل المستوي بي او دي، اذا فهو يعامل المستوي بي او دي. هذا اذا فيما يخص هذا التمرين. والان نتابعوا في الاسئله تاعنا تاع الدرس. بالطبع كنا شفنا كيف نبين ان ثلاث نقط ليست في استقاميه، كيف نبين ان ثلاث نقط ليست في استقاميه. قلنا انه يكفي ان نبين ان الشعاعان ا سي و بي غير مرتبطين خطيا، او بي سي و ا بي، او بي سي و ا سي. كيف نبين ان ثلاث نقط تعين مستوي؟ يكفي ان نبين انها ليست في استقامه. كيف نبين انها ليست في استقامه؟ كيف نحسب الجداء السلمي لشعاعين؟ كنا شفناها، قلنا الجداء السلمي لشعاعين U مركباته X Y Z و V مركباته X فتحة Y فتحة Z فتحة. الجداء السلمي بالطبع هو U في V يساوي X في X فتحة زائد Y في Y فتحة زائد Z في Z فتحة زائد Z في Z فتحة. كيف نبين أن شعاعين متعامدين؟ يكفي أن نبين أن
الجداء السلمي تاع يو في في يساوي صفر، وكنا شفنا تطبيق على هذا. كيف نبين أن مثلث A B C قائم في A؟ كيف نبين أن مثلث A B C قائم في A؟ نبين أن AB يعامل AC، أي AB في AC، أي الجداء السلمي تاع AB في AC يساوي صفر، أو AB مربع زائد AC مربع يساوي BC مربع. إذا عاشرا، كيف نبين أن مثلث ABC قائم في A؟ نبين أن AB يعني الشعاع AB عند AC، أي الجداء السلمي AB في AC يساوي صفر، أو AB مربع زائد AC مربع يساوي BC مربع. هاي نشوفوا هنا في المثال هذا كيف نبينوا باللي من ثلاث نقاط ليس في استقامية، لماذا هي تعين المستوي، وكيف نبين أن المثلث ABC قائم. إذا أول شيء راح نحسبوا المركبات تاع الشعاع AB. بالطبع ما ننساوش بلي مركبات الشعاع E هما 1 0 0، G هما 0 1 0، والشعاع K هو 0 0 1. إذا الشعاع AB المركبات تاعو بالطبع عندنا 2 ناقص 1 1، 2 ناقص 0 2، و3 ناقص 1 4. والشعاع AC المركبات تاعو ما هي؟ إذا عندنا 3 ناقص 1 2، 1 ناقص 0 1، وناقص 2 ناقص 1 ناقص 1. وبالطبع نقدروا نزيدوا نحسبوا الشعاع بي سي. لماذا؟ لان من بعد لو كان نحبوا نبرهنوا بلي المثلث راه قائم، قادر يكون قائم في A، قادر يكون قائم في B، وقادر يكون قائم في C. اذا نحسبوا المركبات تاع الاشعه الثلاثه A B A C B C. بالطبع بي سي المركبات تاع الشعاع بي سي عندنا 3 ناقص 2 1، 1 ناقص 2 ناقص 1، وناقص 2 ناقص 3 ناقص 5. بالطبع عندنا شعاعان A B و AC غير مرتبطين خطيا. لماذا؟ لأن النسبتين 1 على 2 و 2 على 1 غير متساويتين. إذا نستنتج بلي A B و AC غير مرتبطين خطيا، غير مرتبطين خطيا. وما داموا غير مرتبطين خطيا معناها أن النقط A B C ليست في استقامية، وتعين مستوى. يعني في الحقيقة ما كانش وتعين مستوى. الآن كيف نبين أن المثلث ABC قائم؟ كيف نبين أن المثلث ABC قائم؟ وبالطبع راح نشوفوا قائم في A ولا في B ولا في C. راح نشوفوا وين راه قائم. واش راح نجربوا؟ بالطبع قلنا هو باش يكون قائم في A لازم AB في AC يساوي صفر. إذا راح نجربوا AB في AC، إذا كان لقيناه يساوي صفر معناها قائم في A. إذا كان لقيناه ما يساويش صفر لازم نجربوا AB في BC. إذا كان عندي يساوي صفر نقولوا قائم في B. لعند ما يساويش صفر لازم نجربوا AB في AC. بالطبع لعند يساوي صفر معناها قائم AC في BC. إذا كان عندي يساوي صفر معناها قائم في C. وخلنا أو تحسبوا AB مربع زائد AC مربع، تحسبوا BC مربع إذا كانوا متساويين حسب نظرية بيثاغور المثلث راه قائم في A. بالطبع حنا راح نجربوا الساعة الأولى، راح نجربوا AB في AC. ساعات الأمور سهلة. AB في AC يساوي ماذا؟ AB في AC 1 في 2 زائد 2 في 1 زائد 2 في 1 زائد 4 في ناقص 1. وبالطبع هذا يساوي صفر. واش نستنتج؟ إذا المثلث ABC
إذا المثلث ABC قائم في A، قائم في A. بالطبع كنا قادرين باش نحسبوا المسافة AB، المسافة AC، ومن بعد والمسافة BC، ومن بعد نقارنوا AB مربع زائد AC مربع وBC مربع. إذا AB مربع زائد AC مربع يساوي فيما يخص AB مربع هو المركبة الأولى مربع زائد المركبة الثانية مربع زائد المركبة الثالثة مربع، معناها 1 زائد مربع زائد 2 مربع زائد 4 مربع. هذا فيما يخص AB مربع. AC مربع هو 2 مربع زائد 1 مربع زائد ناقص 1 مربع، ويساوي بالطبع هنا عندنا 4 و16 20 والواحد 21 هنا عندنا 4 5 6 دونك زائد 6 يساوي 27. إذا نحسب الآن بي سي مربع يساوي 1 مربع زائد ناقص 1 مربع زائد 5 مربع ويساوي 1 زائد 1 زائد 25 معناها 27. إذا AB مربع زائد بي سي مربع يساوي AB مربع زائد AC مربع يساوي بي سي مربع. حسب نظرية بيثاغور المثلث قائم في A زائد AC مربع يساوي بي سي مربع. بالطبع نستعملوا واحدة منهم فقط. إما نستعملوا الجدار السلمي أو نستعملوا نظرية بيثاغور بيان سور حسب مبرهنة بيثاغور. المثلث ABC قائم في A، وهكذا نقدروا بالطبع نحسبوا نبينوا بلي المثلث تاعنا راهو قائم. 11 كيف نحسب مساحة مثلث ABC؟ كيف نحسب مساحة مثلث ABC؟ مساحة المثلث ABC بالطبع هي القاعدة في الارتفاع على 2. القاعدة في الارتفاع على 2. وبالنسبة للمثلث قائم بالطبع هو جدار يعيد الزاوية القائمة القيس تاعها على 2. إذا هنا لو كان نحسبوا مساحة المثلث ABC تاعنا، مساحة المثلث ABC تاعنا هي بالطبع AB في AC على 2. AB في AC على 2. AB هو الجذر التربيعي تاع هذا العدد، هو الجذر التربيعي تاع هذا العدد. عندنا 16 والربعة 20 والواحد 21. إذا عندنا الجذر 21 في AC معناها الجذر التربيعي تاع هذا اللي هو 4 5 6 معناها في جذر 6 على 2. بالطبع جذر 21 هو جذر 7 في جذر 3 وجذر 6 هو جذر 3 في جذر 2 على 2 ويساوي جذر 3 في جذر 3 إذا 3 جذر 14 على 2 وحدة مساحة. إذا بهذه الطريقة نحسبوا مساحة المثلث ABC. إذا كان قائم هنا، إذا كان ماهوش قائم نديروا القاعدة في الارتفاع على 2. 12 الآن ما هو الشعاع الناظمي لمستوى B؟ واش نقصدوا شعاع ناظمي لمستوى B؟ الشعاع الناظمي لمستوى B بالطبع هو شعاع يختلف عن الشعاع المعلوم ويعاند المستوى B. إذا كان اعتبرنا بلي هذا هو المستوى B تاعنا، الشعاع N اللي يعاند شعاع B. ما معنى شعاع N يعاند شعاع B؟ معناها كاين مستقيم شعاع توجيهي N يعاند مستقيمين متقاطعين من هذا المستوى. إذا هذا ما نقصد بشعاع ناظمي. كيف نعين مركبات شعاع ناظمي لمستوى B يشمل 3 نقاط ABC
ليست في استقامية. علاش ليست في استقامية؟ باش هي تعين المستوي فيه. مادام نقطة A B C ليست في استقامية إذا فهي تعين المستوي وهو المستوي فيه. كيف نعين مركبات هذا الشعاع؟ كيف نعين مركبات هذا الشعاع النظيمي؟ نكتب أن إذا كان فرضنا بلي الشعاع النظيمي المركبات تاعو A B C، الشعاع النظيمي المركبات تاعو A B C، نكتب أن يعامد A B و يعامد A C. لماذا؟ لأن هو لازم يعامد شعاعين غير مرتبطين خطيا منها المستوي و A B و A C هما شعاعان غير مرتبطان خطيا. إذا نكتب أن يعامد A B و يعامد A C، أي أن في A B يساوي صفر، جداء السلمي تاعنا يساوي صفر، وأن في A C يساوي صفر، وأن في A C يساوي صفر. ونحصل على جملة معادلتين ذات ثلاث مجاهيل A B C. احنا بالطبع كاين ما لا نهايه من الاشعه النظيميه، اللي راح تعمل المستوي بي، كاين ما لا نهايه. ولهذا احنا راح نعينوا واحد من هذه الاشعه النظيميه. احنا قلنا اننا نحصل على جمله ثلاث معادلات ثلاث مجاهيل A B C، ومادام احنا حابين نعينوا واحد فقط منهم، إذا رايحين واحدة من المجاهيل نعطيوها قيمة غير معلومة من عندنا باش نلقاو واحد من الأشعة النظيمية. إذا نعطي قيمة غير معلومة لأحد المجاهيل ونستنتج قيمتين مجهولين آخرين ونحصل بذلك على أحد الأشعة النظيمية، واحد من الأشعة النظيمية. ورايحين نشوفوا المثال تاعنا هنا. رايحين كنا شفنا بلي نقطة A B C ليست في استقامية وتعين المستوي. المستوي هذا نرمزوا بالمستوي A B C وتعين المستوي A B C. المطلب هنا عندنا عين شعاعا نظيميا للمستوي نسميوه ان للمستوي A B C. واش قالنا؟ قالنا نفرضوا نضع ان مركباته A B C. ومن بعد واش نقول؟ راح نقولوا بلي ان في A B يساوي صفر، ولا يعامل A B، يعامل A B، وأن يعامل A C. ما معناها أنه يعامل A B؟ معناها أن في A B يساوي صفر، جداء سلمي يساوي صفر. ما معناها أن في A C؟ أن يعامل A C معناها أن في A C يساوي صفر. من هنا رايحين نستنتجوا جملة معادلتين ذات ثلاث مجاهيل. ومنه إذا ما هي هذه الجملة؟ المركبات تاعنا هما A B C. المركبات تاع A B هما 1 2 4. إذا تولي لنا A زائد 2 B زائد 4 C يساوي صفر. إذا عندنا A زائد 2 B زائد 4 C يساوي صفر. هذه المعادلة الأولى. المعادلة الثانية ان في A C يساوي صفر، معناها 2A زائد B ناقص C يساوي صفر. إذا 2A زائد B ناقص C يساوي صفر. 2A زائد B ناقص C يساوي صفر. رايحين نمدوا واحدة من هذو نعطيوها قيمة من عندنا. بالطبع رايحين ديما نجربوا قيمة بحيث تسهل علينا حساب هذه الجملة. نضع مثلا لو كان نوضعوا C يساوي 1، لو كان نوضعوا C يساوي 1 يولي لنا A زائد 2B يساوي ناقص 4، و 2A زائد B ناقص C يساوي أو 2A زائد B يساوي 1.
إذا منه ما هي الجملة اللي نحصل عليها؟ أ زائد 2 بي يساوي ناقص 4 و 2 أ زائد بي يساوي 1 يساوي 1. ونحاولوا باش نقدروا مثلا المعادلة الثانية نضربوها في ناقص 2. المعادلة الثانية نضربوها في ناقص 2. على ماذا نحصل؟ نحصل على أ زائد 2 بي يساوي ناقص 4 و ناقص 4 أ لأننا ضربنا في ناقص 2 ناقص 2 بي يساوي ناقص 2 يساوي ناقص 2 لأننا ضربنا في ناقص 2. بالجمع ماذا نجد؟ بالجمع نجد ناقص 3 أ 2 بي ناقص 2 بي تروح يساوي ناقص 6 ناقص 6. إذا ومنه الأ تاعنا يساوي 2. إذا فرضنا بلي سي يساوي 1 وجدنا بلي أ يساوي 2. ومن بعد نعوضوا في وحدة منهم. alors مثلا نعوضوا في الأولى. إذا بالتعويض نجد بالتعويض نجد إذا ناقص 8 ناقص 2 بي يساوي ناقص 2 أي ناقص 2 بي يساوي ناقص 2 بي يساوي 6. ناقص 2 بي يساوي 6 ومنه بي يساوي ناقص 3. أي هنا وجدناهم في 3 أن أي الشعاع النظيمي تاعنا أن المركبات تاعو هما 2 ناقص 3 1. 2 ناقص 3 1. هاي نتأكدوا بلي بالفعل عند أبي وعند أسي عندنا 2 ناقص 6 زائد 4 معناها 0. ومن بعد عندنا 4 ناقص 3 ناقص 1 معناها أيضا 0. إذا وجدنا الشعاع النظيمي للمستوي تاعنا وهو الشعاع N الذي مركباته 2 ناقص 3 1. 2 ناقص 3 1. وهذا إذا فيما يخص كيفية إيجاد الشعاع النظيمي. أعيد إذا كيف نعين الشعاع النظيمي للمستوي ABC. المطلوب بالطبع هو تعيين شعاع نظيمي واحد من الأشعة النظيمية وليس كل الأشعة النظيمية. نضع N مركباته ABC. نكتب أن N يعامل AB وأن يعامل AC لأن الشعاع النظيمي يعامل المستوي وما دام يعامل المستوي فهو يعامل شعاعين غير مرتبطين مختلفين من هذا المستوي. معناها أن الجداء السلمي N في AB يساوي 0 وN في AC يساوي 0. ما معنى الجداء السلمي يساوي 0؟ معناها A زائد 2 B زائد 4 C يساوي 0 و 2 A زائد B ناقص C يساوي 0. نحددوا واحدة من المجاهيل. واحد من المجاهيل هي C هي B هي A نعطيوها قيمة. هنا بدينا القيمة C تساوي 1. عوضنا بالجمع وجدنا A يساوي 2 ثم بالتعويض وجدنا بلي B يساوي ناقص 3 ولقينا بلي الشعاع النظيمي هو N مركباته 2 ناقص 3 1. 2 ناقص 3 1. الآن السؤال الرابع عشر. السؤال الرابع عشر السؤال الرابع عشر
رابع عشر كيف نعين معادلة ديكارتية للمستوي B شعاعه الناظمي N مركباته A B C ويشمل النقطة A. تسمى هذا المستوي نعرفوا زوج معلومات عليه، نعرفوا الشعاع الناظمي تاعو، عينا الشعاع الناظمي تاعو، ونعرفوا بلي راهو يشمل النقطة الإحداثية تاعها معلومة، ونعرفوا بلي راهو يشمل النقطة الإحداثية تاعها معلومة. كيف نعين معادلة ديكارتية لهذا المستوي؟ كيف نعين معادلة ديكارتية لهذا المستوي؟ إذا تعيين معادلة ديكارتية للمستوي تاعنا. تعيين معادلة ديكارتية، تعيين معادلة ديكارتية للمستوي ABC. ABC هذا هو واش يقول؟ يقول لنا معادلة المستوي هي من الشكل AX زائد BY زائد C زائد D يساوي صفر، حيث A B و C هي مركبات الشعاع الناظمي، حيث A B C هي مركبات الشعاع الناظمي. وبالطبع المعادلة تحقق أو الإحداثيات والإحداثيات النقطة A اللي هما X صفر Y صفر Z صفر يحققوا المعادلة هذه، لأن النقطة A تنتمي إلى المستوي B. ونجد بكتابة أن إحداثيات A تحقق المعادلة AX صفر زائد BY صفر زائد C Z صفر زائد D يساوي صفر. إذا واش رايحين حنا نديرو؟ رايحين نقولوا معادلة ديكارتية، لأنه عنده ما لا نهاية من المعادلات الديكارتية واحدة منهم. إذا معادلة ديكارتية للمستوي ABC من الشكل، من أي شكل؟ هاو الشعاع الناظمي 2 ناقص 3 1. إذا هي من الشكل 2 إكس، هذه المركبة الأولى، ناقص 3 إيغال زائد زاد، زائد واحد في زاد هي في الحقيقة، زائد زاد زائد دي يساوي صفر، زائد دي يساوي صفر. هذه الشكل العام تاعها 2 إكس ناقص 3 إيغال زائد زاد زائد دي يساوي صفر. مين جانا 2 وناقص 3 والواحد؟ هي مركبات الشعاع الناظمي، هي مركبات الشعاع الناظمي. الآن كيف نجد دي؟ راح نقولوا ولكن النقطة راح نختاروا واحدة من النقط، إما النقطة A إما النقطة B إما النقطة C. راح نخيروا بالطبع أسهلها اللي هي النقطة A إحداثيها 1 0 ناقص 1، ولكن النقطة A التي مركباتها التي إحداثياتها 1 0 ناقص 1 إحداثياتها تحقق المعادلة. أي ما معنى هذا؟ أي 2 ناقص 3 في صفر ناقص 3 في صفر، إذا 2 في 1 ناقص 3 في صفر زائد ناقص 1 زائد دي يساوي صفر. 2 ناقص 1 معناها 1، ورجعنا للجهة الأخرى معناها دي يساوي ناقص 1، دي يساوي ناقص 1. ومعادلة ديكارتية للمستوي ABC لنا في المثال تاعنا هي 2 إكس ناقص 3 إيغال زائد زاد ناقص 1 يساوي صفر. هل ضروري نوجدوا كل نفس المعادلة الديكارتية؟ لا، نقدروا يعني نوجدوا يوجد واحد خلاف، معادلة ديكارتية واحدة خلاف بشرط أن تكون المعاملات متناسبة. المعاملات متناسبة يعني واحد خلاف يقدر يوجد مثلا ناقص إكس زائد 3 على 2 ناقص 1 على 2 ناقص 1 على 2 زائد زائد 1 على 2 يساوي صفر. لماذا؟ هي معادلة غير
ديكارتية للمستوي أ سي، لأن 2 على ناقص 1 يساوي ناقص 3 على 3 على 2 يساوي 1 على ناقص 1 على 2 يساوي ناقص 1 على 1 على 2. إذن هما معادلتان ديكارتيتان لنفس المستوى. إذن هذا فيما يخص كيفية تعيين معادلة ديكارتية للمستوى. كيف نعين شعاع ناظمي، كيف نعين معادلة ديكارتية. والآن السؤال ال15، كيف نعين معادلة ديكارتية للمستوي المحوري لقطعة مستقيمة. قبل ما نجاوب على السؤال هذا لازم نذكركم بأن في أغلب التمارين تاع الامتحانات، خاصة الامتحانات تاع البكالوريا، نلقاو باللي التمارين تبدا دائما بالأسئلة: أثبت أن النقط أ بي سي تعين المستويين، ولا هل النقط أ بي سي تعين المستويين، ولا تحقق أن النقط أ بي سي تعين المستويين، عين شعاع ناظميا للمستوي، عين معادلة ديكارتية لهذا المستوي. الآن ماذا نعني بالمستوي المحوري لقطعة مستقيمة؟ أنا الآن نلاحظ القطعة المستقيمة أ بي، والمستوي هذا المحوري واش يدير؟ يشمل منتصف القطعة المستقيمة أ بي ويعامله المستوي يشمل منتصف القطعة المستقيمة أ بي ويعامل المستقيم أ بي. إذا المستوي المحوري للقطعة المستقيمة أ بي هو مجموعة النقط أم التي تحقق أم أ يساوي أم بي في الفضاء. هو مجموعة النقط من الفضاء، أم من الفضاء التي تحقق ام ا يساوي ام بي. علاه؟ لأن شفنا باللي في المستوي هي مجموعة النقط ام من المستوي التي تحقق ام ا يساوي ام بي هو محور القطعة المستقيمة ا بي، وفي الفضاء هو المستوي المحوري للقطعة المستقيمة ا بي، وهو المستوي الذي شعاعه الناظمي ا بي، الذي شعاعه الناظمي أ بي، ويشمل النقطة إي منتصف القطعة المستقيمة أ بي، إذا نقدروا هنا نبدو مثال على المستوي المحوري. عندنا لهنا زوج نقط أ و بي، والمطلوب هو عين معادلة ديكارتية للمستوي المحوري للقطعة المستقيمة أ بي، أول شيء بالطبع نعينوا مركبات شعاع بي عندنا. إذا مركبات شعاع أ بي هي 1 2 4 وهو شعاع ناظمي للمستوي المحوري. نسميوه المستوي المحوري نسميوه بي. إذا أ بي شعاع ناظمي للمستوي المحوري بي، محوري القطعة المستقيمة أ بي، وبالطبع يشمل ماذا؟ يشمل منتصف القطعة المستقيمة أ بي. إذا ليكن إي منتصف القطعة المستقيمة أ بي. إذا الإحداثية تاع إي بالطبع راح تكون عندنا 1 زائد 2 معناها 3 على 2، ثم
عندنا صفر زائد 2 على 2 تمد لنا 1. إذا 3 على 2 1. ثم ناقص 1 زائد 3 معناها 2 على 2 1. إذا الإحداثيات تاع إي هي 3 على 2 1 1. الآن بالطبع معادلة ديكارتية للمستوي بي من الشكل، راح نبدو الشكل العام تاعها من الشكل إكس زائد 2 إيكغيك إكس زائد 2 إيكغيك زائد 4 زائد دي يساوي 0. ولكن الإحداثيات إي تحقق المعادلة الديكارتية لأن المنتصف ينتمي إلى المستوي المحوري، وإحداثيات إي تحقق المعادلة. إذا راح نعوضوا الإحداثيات تاع إي. عندنا 3 على 2 زائد 2 زائد 4 زائد دي يساوي 0. معناها 6 يعني 12 على 2 15 على 2 معناها دي يساوي ناقص 15 على 2. ومنه معادلة المستوي المحوري هي ماذا؟ إكس زائد 2 إيكغيك زائد 4 زائد أو ناقص 15 على 2 يساوي 0. ونقدروا باش نتخلصوا من الكسر هذا نقدروا نضربوا طرفي المعادلة في 2. إذا 2 إكس زائد 4 إيكغيك زائد 4 إيكغيك زائد 8 ناقص 15 يساوي 0. إذا نعاود كيف عينا معادلة ديكارتية للمستوي المحوري للقطعة المستقيمة AB. قلنا أن هذا المستوي المحوري شعاعه الناظمي هو شعاع AB وبي يشمل إي منتصف AB منتصف القطعة المستقيمة AB. ما معناها أن الشعاع الناظمي هو AB؟ معناها أن المعادلة تعطي من الشكل إكس زائد 2 إيكغيك زائد 4 زائد دي يساوي 0. ما معناها أن بي يشمل إي منتصف AB؟ معناها أن إحداثية إي تحقق المعادلة. بالطبع عوضنا وجدنا قيمة دي وجدنا معادلة ديكارتية تاع المستوي المحوري. وإن شاء الله في الحصة الجاية راح نزيدو نتابعو إن شاء الله الدروس تاعنا تاع الهندسة في الفضاء. وإلى اللقاء في الحصة المقبلة إن شاء الله.